السيارة بيها نقوصات، بما ان تدرون سيارة جديدة من باب الشرجي، فنكمل نقوصاتها. انا وصلت الشيخ عمر، كان اوصل الشيخ عمر، هسه شنو؟ نروح للسيارة. هنا نطب هذيك السيارة مبين الحليب مالتها. علاوي، شنو؟ لك علاوي، شنو جالس تسوي؟ صراحة السيارة مال ابوك. شو في تردي؟ والله ما ادري. هاي بالوجه وتصليحات. شنو العطلات يا علاوي؟ دريم شيفت. ايه. كابريتر. ايه. اذاين مال محرك. اقول لك شغله. إيه؟ هاي السيارة يراد لها سيارة. اي والله. انا اقدم لكم الفيتر الوحش، يعني هذا ديك الفيتريه. هذه دعمه.